حنفي، والزمالك ما لعبش ليه ماتش الاهلي ولعب ماتش سيراميكا، والزمالك بيتراجع عن قراراته، واداره الزمالك ضعيفه. انت مالك؟ ايه اللي دخلك في الزمالك يلعب ولا ما يلعبش؟ ما تخليك في الوكسه اللي انت واكسها للكره المصريه. بيتاجل لك 3/4 ماتشاتك، والماتشات السهله بتلعبها الاول يا ننوس عين الدوري. ناقص يدولك الدوري كده ايه، لبوس او حقنه كده او في كوبايه ميه ويحط لك فيها الدوري. مالكش دعوه بالزمالك. الزمالك ده حاجه كبيره قوي قوي ان انت تتكلم عليها. وحسين لبيب الراجل المحترم اللي كشف المسخره اللي بتحصل في الكره المصريه، عيب قوي قوي ان انت تنتقده. الزمالك ما خرجش ولا حاجه خسران من موضوع ان هو خرج من ماتش القمه. الزمالك عرف الدنيا كلها على مستوى العالم اللي بيحصل في الكره المصريه. لما فريق واحد متاجل له 3/4 ماتشاته، وفريق بيلعب بمزاجه، بيلعب الداخليه مرتين وفاركو مرتين وطلائع الجيش مرتين، زي ما يكون بيلعب، معلش ده لو بيلعب قدام بيتهم مش هيعمل كده. لو بيلعب في الاستاد كده بتاعهم، اللي الدوره بتاع دوره الاهلي، والله ما هيعمل كده. دي لو بطوله وديه منظمها الاهلي مش هيعمل اللي بيحصل ده. كابتن حسين لبيب طبعا اختار مصلحه نادي الزمالك، وراجل في موقع المسؤوليه وفي موقع الاداره. بعد ما اتحاد الكوره طبعا عرفنا، والمسؤولين في الرياضه ومسؤولين الكوره في مصر هددوا كابتن حسين لبيب طبعا بالعقوبات قويه في حاله انسحابه من قصاد ماتش سيراميكا. وكمان يا جماعه بالعقل وبالمنطق كده، الراجل طلع اعترض. كان الرد ان انت جاي تعترض متاخر في نص الموسم. طب هو اتحاد الكوره كان هيعمل ايه؟ ووزاره الرياضه هتعمل ايه؟ هل كان هيلغي الدوري؟ طبعا ده هتبقى خساره ماليه كبيره جدا. ولكن ان شاء الله في وعود بحل مشاكل الدوري السنه الجديده ان شاء الله، واحنا مضطرين نكمل الدوري السنه دي عشان مصلحه الرياضه ومصلحه الكره المصريه. رافع ايقاف القيد عن نادي الزمالك. نادي الزمالك هيشارك في بطوله الكونفدراليه. اتحاد الكره هيأجل مديونيات نادي الزمالك. كل دي مكاسب وحصل عليها نادي الزمالك نتيجه موقفه الصح جدا اللي خده الكابتن حسين لبيب، وقراراته الناجحه اللي بينت طبعا الظلم اللي بيقع على نادي الزمالك. وبدل ما تلوموا على كابتن حسين لبيب وعلى نادي الزمالك، لوموا على الانديه اللي هي سايبه حقها كده، زي بيراميدز. انا بستعجب على بيراميدز وفيوتشر والداخليه وطلائع الجيش، ليه ساكتين عن حقهم؟ ليه انا كفيوتشر او كداخليه او كطلائع الجيش او كفاركو العب النادي الاهلي مرتين ورا بعض في 10 ايام او في اسبوعين؟ حرام وما يرضيش ربنا. من ناحيه ثانيه نادي الزمالك طبعا، لانه شفنا ماتش بقى الفن والهندسه يا جماعه. اليوم اللي نادي الزمالك بيلعب فيه بيكون يوم عيد. نادي الزمالك وسيراميكا كليوباترا 4-2 لنادي الزمالك، ومباراه ممتعه. تتفرج على الزمالك، تتفرج على لعيبه بتفهم في الكوره، تتفرج على كوره نظيفه، مش نقعد نلعب طول الماتش ندافع ونجيب جول من ضربه جزاء الحكم يا عيني مديها للننوس عشان خاطر ياخد الدوري، عشان جمهوره ما يزعلش ولا حاجه. شفنا ابراهيم انضاي، يعني معجزه بتحصل. هل يا ترى ابراهيم انضاي ممكن يبقى زي فلافيو في الايام الجايه كده ويبقى هداف لنادي الزمالك وبيعمل اسيستات وبيعمل شغل عالي؟ وعمل امبارح سبحان الله جاب جون وعمل اسيست لزيزو، وتحس ان هو دخل كده مع زيزو في حاله غريبه كده. يعني زيزو عمل له اسيست خلاه يجيب جون، راح جاي ابراهيم انضاي عامل لزيزو اسيست خلاه يجيب جون تاني. وزيزو عموما التالق بتاعه عادي، انما ابراهيم انضاي غريبه جدا بصراحه اللي بيحصل. كابتن حسين لبيب استمر، انت نجحت بالقرارات اللي انت خدتها، وجمهور نادي الزمالك كله في ظهرك، مستنيين نجاحك اكتر، ومستنيين رفع الايقاف ان شاء الله بتاع القيد عشان نقدر نضم الصفقات اللي نادي الزمالك متعاقد معاها. وفي مفاجآت كبيره جدا هنتكلم عليها بخصوص صفقات نادي الزمالك. لكن برضو زي ما قلت في اول الفيديو، بوجه رساله لكل الناس اللي حاشره نفسها في نادي الزمالك: انت مالكش فيه، نلعب ما نلعبش دي بتاعتنا. قبل ما تبص لنادي الزمالك ومشاكل نادي الزمالك، روح بص على خيبتك وعلى مشاكلك وعلى سمعه الكره المصريه اللي انت ضيعتها بعمايلك السود. تحكيم ايه؟ جدول مسابقات خربه، مؤجلات بالكوم. كل يعني لو حاسس كده ان هو امبارح يعني مش عايز يلعب، بس نفسه مش جايبان ان هو يلعب، ملوش مزاج ولا حاجه، هوب اجل الماتش. مفيش كده في اي دوله في العالم. عشان كده تلاقي الدوري المصري هو الوحيد اللي لسه شغال وما خلصش لحد دلوقتي. يا ترى هنشوف جديد الموسم الجاي؟ بنتمنى ان شاء الله ان اتحاد الكوره يوقف بعضه ويطبق نظام جديد لمسابقه الدوري المصري، يخلصنا من ضغط المباريات ويخلينا بنخلص مسابقتنا
مع اي مسابقه في العالم، حتى مش عارفين نتفرج على اليورو من المسخره اللي بتحصل في الدوري المصري وفي الكره المصريه.